بنعمك يا محمد يا رب سلم على محمد المصطفى المجتبى محمد سوى محمد جسمي ضليل قلبي عليل فلا شفاء سوى محمد الجلال أصلح علي خير الورى محمد قلت استفق يميني أيحسب الصف أن الحب منكتم ما بين مساهم منه ومذكره لولا الغوى لم ترد ثمن على ضلال ولا تقتدر بالبني والعلم فكيف تنكره بعدما شهدت